أهلا بيكم. بيبدأ الفيلم بعطية موظف الأرشيف اللي بيصحى على دوشة القاهرة، وبنشوف معاناته مع أبسط الحقوق إنه يلاقي شوية مية يغسل بيهم وشه الصبح عشان يروح شغله. وبيكون ساكن في بيت مشرخ وهيقع، وبيخرج عشان يروح شغله من المنطقة الشعبية اللي ساكن فيها لحد ما بيوصل شغله في الأرشيف. وبنعرف من كلامه مع زمايله إنه خاطب من 7 سنين، وطموحه يبقى مدير عام حتى لو هيستنى 20 سنة. وبيخرج عطية مع خطيبته عشان ياكلوا في بيتها احتفالا بترقيته الأولى في الشغل. وفي بيت خطيبته حماته بتكون مش طايقاه عشان بقاله 7 سنين مش عارف يجيب شقة، وبتقول له حماته إنه قدامه 3 شهور يا إما هيفسخوا الخطوبة. تاني يوم بيصحى الصبح في يوم أجازته على خبط نظر الأرض بتاعته في البلد الحاج عوضين، عشان جايب له إيجار السنة بتاع الأرض. وفي الشغل بيتخانق عطية مع زميله عشان بيتريق على ال7 سنين خطوبة، فبيقترح عليه المدير إنه ياخد يومين أجازة يهدي أعصابه. بعدها بتقول له جارته إنه الأحسن يبيع أرضه ويشتري شقة جديدة بدل ما يخسر خطيبته. ولما بيروح يشوف خطيبته، أمها بترفض تخليه يشوفها. وبيركب عطية عشان يسافر للبلد، ولما بيوصل هناك واحد بيقول له إن البلد على بعد 12 كيلو مشي. وبيفضل ماشي في الطريق بين الأراضي لحد ما بيوصل للحاج عوضين. بعدها بياخدوا الحاج عوضين للي عايز يشتري أرضه واسمه كمال بيه. وبيوصلوا لبيت كمال بيه اللي بيكون نايم قصاد بيته، وبيرفض يكلمه في التفاصيل لحد ما يتعشوا مع بعض. وهناك بيتعرف على كمال بيه وبنته خيرية. بعد الأكل بيمشي عطية لأن كمال بيه نام بعد الأكل من غير ما يتكلموا في تفاصيل البيع. وبالليل لما كمال بيه بيتكلم مع مراته، بنعرف إنه ما معهوش فلوس عشان كده اتهرب منهم عشان ما يبانش إنه مفلس يعني. والصبح بيقرر عطية إنه يرجع القاهرة بعد ما عمل توكيل للحاج عوضين بالبيع. بس وهو ماشي بيقابل خيرية واللي بتقوله إن أبوها عايزه ضروري جدا. ولما بيقابل كمال بيه اللي بيعتذر له عن نومه امبارح وهم قاعدين، بنعرف بعدها إن عطية ما يعرفش أي تفاصيل عن الأرض. فبيبعتوا خيرية للحاج عوضين عشان يجي ويتكلموا في تفاصيل البيع. بس بيفضلوا ياكلوا ليل ونهار ومن الغدا للعشاء لحد ما بيصرخ عطية من كتر الأكل وبيروح المستشفى. وتاني يوم بيروح كمال بيه لعطية في المستشفى ويعزمه يقعد في بيته لحد ما يخف خالص. بس بيشترط عليه عطية إنه ما ياكلش معاهم لأنهم بياكلوا من غير حساب، لدرجة إن الدبلة بتاعة الخطوبة ما بقتش بتدخل في صباعه. والصبح بيتعرف عطية أكتر على خيرية، وبيفتحوا مع بعض كلام وبيبتدي يتشد ليها. ولما بيتقابل عطية وكمال بيه، بنعرف إن عطية متضايق من الأرياف وطريقة عيشتها. وبيطلب كمال بيه إنه يقعد معاه لمدة يومين عشان مهتم يتعرف عليه شوية. وبالليل بيبتدي عطية يندمج معاهم في الكلام، وبيبان إن عطية وخيرية ابتدوا ياخدوا على بعض وتقريبا بدأوا يحبوا بعض. بعدها بيتكلم كمال مع مراته إنهم عايزين يخطبوا خيرية لعطية، بس لازم يشدوا عطية بتزويق خيرية شوية. أما في القاهرة، بتروح خطيبة عطية لمكان بيته وبتلاقي البيت وقع، فبتفهم إن عطية مات، خصوصا إن بقاله أسبوعين مختفي وهي ما تعرفش موضوع سفره للبلد ده وما تعرفش عنه حاجة خالص. وبنرجع للبلد تاني، وبتكون أم خيرية بتعلمها إزاي تتزوق وتبين نفسها لعطية اللي بيكون بيساعد كمال بيه في الأرض، وبيعلمه إزاي يخلي الأرض تنتج أكتر بأحسن مبيدات وبمعلومات عارفها عطية عن الزراعة. وبالليل بيكون بيذاكر لولاد كمال بيه الصغيرين، وفجأة بيشوف خيرية وهي متزوقة وبتعجبه قوي، وبيبتدي يتكلم معاها ويفتح كلام. وبيخرج الصبح عطية وبيلف مع خيرية في الأرض، وبنلاقي عطية بقى شبههم وبياكل كتير زيهم برضه. ولما كمال بيه بيبلغه إنه بيجهز له الفلوس بتاعة الأرض وإنه قرب يرجع القاهرة يعني، فبيكون عطية مش مبسوط، وبيبان إنه اتأقلم مع الحياة في الريف. والصبح لما بيلاقي خيرية رايحة تنده الحاج عوضين عشان يتمموا البيع، بيوقفها عطية وبيقول لها إنه مش عايز يبيع ومش عايز يرجع القاهرة دلوقتي. وبيروح عطية للحاج عوضين وبيقول له إنه عايز يأجل البيع دلوقتي. وفي القاهرة بتعرف خطيبة عطية إنه ما كانش موجود وقت وقوع البيت، وده معناه إن عطية لسه عايش. ولما بتروح تسأل عليه في شغله، بتشوف زميله وبتعجب بيه. وفي البلد بتقنعه خيرية إنه ما يرجعش مصر عشان وهم إنه يكون مدير عام بعد 20 سنة، ويسيب حياة كويسة في البلد عشان وهم في دماغه. ولما بتروح خيرية تغسل هدوم عطية، بتتصدم لما بتلاقي خاتم الخطوبة في جيبه. ولما بيحاول يشرح لها، بتديله الدبلة وبتسيبه وتمشي. ولما بيقعدوا ياكلوا، بتقول لهم خيرية إنه خاطب. وقتها بيحاول يشرح لهم عطية إنه ساب خطيبته من ساعة ما شاف خيرية، وبيطلب من كمال بيه
إنه يخطب خيرية لإنه بيحبها. ولما بيحاول عطية يشرح اللي حصل ويعترف لها بحبه، بتتخانق معاه عشان خبى عليها إنه خاطب. وتاني يوم بيقرر عطية إنه يرجع للقاهرة، بس وهو في الطريق بيشوف خيرية واقفة، فبيقف بالعربية بسرعة وبيجري عليها عشان قرر يكمل حياته معاها في الأرياف. وبيخلص الفيلم على كده. سلام.